للأسف يعني الآن صرنا نشوف مقاطع في التواصل الاجتماعي، يعني فلانة آل فلان من القبيلة الفلانية، القبيلة هذه اللي كان يعتز بها وتجي هالبنت هذه ليتها تطلع يعني بدون حجاب، هذا شيء راجع لها، لكن تطلع تتكلم كلام غير منطق، تطلع مطلعة في مفاتن جسمها. يعني بعض الأشخاص من القبيلة هذه صاروا ما يذكرون أسمائهم في بعض المجالس بسبب هذه. للأسف خلينا نكون صريحين، لا نكذب. لكن أنا أقول لكم يا أخوان، أنا لما جيت وشفت مقطع الجدي قبل تقريبا فوق 45 سنة، كان مؤذن في الجامع الكبير، أتشرف أني أشوفه وأنا سمي عليه. لكن أنا أتكلم أنا بنفسي أبديز بعد تقريبا 50 سنة، لما يجون يشوفون أحفادي يشوفون لي مقاطع، لما يشوفون مقطع غير جيد حقيقة حيتأثرون. فأنا أقول من نفسي والجميع الأخوان، يا أخوان احرصوا، تراكم أنتم ما انكم عايشين لأنفسكم، تراكم عايشين وعايش جيل بعدكم يتأثرون بكم.